عسلامة عسلامة. اليوم شنو فطورنا؟ اليوم باش نطيبوا كمونية هذه بالكبده واللحم العجول. انا ماذا بيا راني طيبتها باللحم العلوش، اما ما عنديش هبره علوش، دونك عملت بالهبره العجول وبالكبده وشويه كلوه. هذه هي كمونيتنا، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وكان عجبتكم حطوا لي جيم واشتركوا في القناه. وتوا ندخلوا ونشوفوا المراحل الكل متاع التطيب متاع كمونيتنا. باش نوريكم اللوازم متاعنا متاع الكمونيه. خديت اللحم هبره، هذايا هبره متاع عجول مش علوش، انا مستانسه نطيب بالعلوش. قصيتهم هكا طريفات باش نزيد نقص كل طرف هذا في 2. هذا هو يمكن الميزان متاعو 350 غرام لحم هبره عجول. اللي عنده علوش يعمل العلوش. خذيت كلوه هذايا كما تشوفوا قصيتها، مازلت باش نزيد نجود فيها شويه. هذوكم كلاوي. اللي عنده القلب ينجم يعمل القلب. خذيت كيف للكمونيه، الكمونيه اللي يقول كمونيه يقول زاد الكبده. هذه 250 غرام كبده هذه متاع علوش. الكلاوي والكبده راهي متاع علوش. الهبره هي الهبره متاع عجول. هذه هي الكبده متاعنا باش نقصها كيف طريفات صغار. خذيت زاد الكمونيه متاعنا كيلو زيت، هذا نطيب زيت زيتونه، كيلو زيت زيتونه. عندي كعبتين طماطم هذوكم فرشكه باش نقصهم، قشرهم ونقصهم جويدين. انا ديما نحب نطيب الطماطم الفرشكه. قرن فلفل هذاك باش نسقطه في الاخر كالعاده. عندي زاده راس بصل هذايا الشتوي وشويه المعدنوس هذوما متاع مقدار صحفه معدنوس صغيره، هذوما باش نرشهم في الاخر بالكل. عندي زاده لفاحات متاعي كما تشوفوا، شطر مغرفه ملح، وانتم ديما الملح يقعد حسب الذوق. اقل من مغرفه صغيره فلفل اكحل، شطر مغرفه كركم، شطر مغرفه تابل وكرويه ولا راس حانوت كما تحبوا. هذا تابل والكرويه على خاطر اللحم متاعنا اللحم عجول، ما كانش ما تعملوش التابل والكرويه في الكمونيه اذا كانت الكمونيه بالعلوش. هذا مغرفه صغيره بابريكا، هذا فلفل زينه، فلفل احمر مرحي حلو. مغرفه صغيره كيف هريسه. وعندي مغرفه متاع ماكله طماطم معجونه، هذيك مغرفه باهيه مقببه. كيف للفاح يلزمني زاده الثوم، هذاك الباز متاعنا الثوم والكمون. عندي الثوم خذيت 5 سنون ثوم حاشا عينيكم باهين، سنون باهين. وعندي مغرفه صغيره مليانه كمون، هذيك باش نحطها في الاخر. الثوم نحطه في الوسط، الكمون نحطه في الاخر بالكل باش ما يجيش مر. نبداو توا بسم الله نركبوا طنجرتنا. هذا باش نقص الكبده. هذه الكبده قلت لكم خذيت 250 غرام، قصها طريفات اون كوب كيما هكا. السكينه متاعي مش ماضيه برشا. هذا هو كما تشوفوا قصيتها الكبده. هذوكم الطريفات، هذه الكبده، هذايا اللحم كيف ظهروا لي طريفات كبار، قصهم في 2 هكا طريفات يبداو. هذا هو اللحم كما هكا حد قصيته، لحم الهبره العجول. توا نبدا كما وريتكم زاده، قلت لكم الطماطم الكعب قصوها هكا، قشرتها وقصيتها طريفات. وتوا نبداو نركبوا الطنجره. هذه الكبده نتاعنا باش نحطها توا في الفريجيدير حتى لين نركب باللحم البقري، خاطر الكبده تتحط من بعد هكاك بعد 20 دقيقه، هي خاطر الكبده تطيب في ساعه. نحطها في الفريجيدير ونرجع لكم. شعلت النار على الطنجره باش تسخن. عندي غاديكا كالعاده كسرونه الماء هذيك على النار باش نسقي بها
وبزوان نسقي بها. دونك باش نبدا بسم الله. ركب طنجرتي، نحط الزيت، ديما عندكم كيلتكم نتاع زيت زيتونه. الكلاوي والكبده سامحوني حطيتهم في الفريجيدير. توا بسم الله باش نحط اللحم نتاعي، سخن الزيت. بسم الله. نار ديما ما تحطوش نار قويه من الاول، ديما متوسطه. توا باش نفوح ديريكتومون على اللحم. نحط الملح، فلفل اكحل، كركم، تابلو الكرويه ما نحطوش توا، ونحط الفلفل زينه بابريكا. حرك بالبدا، خليه ياخذ وجه، ياخذ لون اللحم. نقعد نحرك هكاك دقيقتين حتى اللحم ياخذ لون. كيما تشوفوا اللحم خذا لون هاكا. توا باش نحطوا الطوماط فريش نتاعنا، طماطم الكعب، طماطم الفرشكه كعبتين. الطماطم هذوكم يسيبوا الماء. نحطوا طماطم الكعب خاطر تسيب الماء، نجموا وقتها نحطوا التابل والكرويه للحم نتاعنا. كما قلت لكم اذا كان الهبره نتاعكم علوش ما تحطوش تابل والكرويه، خليهم هكاكا دقيقتين كيف كيف، خلي الطماطم تسيب ماها بالكدا، ونرجع نحط الطوماط كونسونطري ولا هريسه. ديما قلت لكم النار ما تحطوهاش عاليه، النار متوسطه حتى الهاديه. خليتها دقيقتين كما قلت لكم حتى سيبت الطماطم ماها. وتوا باش نزيد الطماطم المعجونه، طماطم الحكه كما قلت لكم مغرفه نتاع ماكله باهيه، نقببها هيكا. ونزيد مغرفه الهريسه. يقعد لنا في الاخر كان الثوم والكمون. او الفحات الكل حطيناهم. نحلو الطماطم نتاعنا بالكدا هي والهريسه، خليوهم توا يتقلاو. تحلت هايكا، نخليوها تتقلى هكاكا قبل ما نمرقها باش تتنحى القروسيه من الطماطم. 5 دقائق هكاكا، ومن بعد نمرقها شويه. عندها توا درج تتقلى الطماطم، يلزم راهي تتقلى الطماطم على القروسيه. دونك تشوفوا هكاكا بتتقلى وبدات تخرج في زيتها هايكا، راهو سي بون، معناها اموركم منظمه، طنجرتكم مريقله. دونك توا تقليت بالكدا، ما عادش نخافوا من القروسيه. باش نزيدوا مقدار كويس ماء كما قلت لكم. ديما عندكم الكاسرونه هذيك بالماء بحذاكم باش تسقيو بها، ما تسقيوش بالماء البارد pour ne pas arrêter la cuisson. باهي باش نزيد توا مقدار كاس نتاع ماء سخون يغلي. بسم الله. متزيدوش بالبرشا برشا ماء، ما تعاوموهاش بالماء، راهو البنه نتاعها تنقص. غموها وكهو كيما تشوفوا هكاكا. توا نغطي عليها ونخليها تطيب ربع ساعه ونرجع نتفقدها. رجعت لكم بعد ربع ساعه، نشوفوا اللحم هاكا. ريتو تخرج اشاك فوا، تخرج الزيت. كان اللحم يتقرص صافا يتقرص، نوليو نزيدو الكبده نتاعنا خاطر اللحم راهو عجول. ديما نقولكم راهو اللحم عجول. كان اللحم علوش كيف كيف راهو نسبقوا شويه اللحم العلوش دريج هكاكا، ومن بعد نحطوا الكبده. نزيد توا الكبده نتاعي، نزيد الكلاوي، خلط بالكدا، خليها تبقبق بقبقتين، ونزيدها شويه ماء نخليها تطيب. ديما الماء نزيدو بشويه او بزوان، معناها هي تنشح شويه ونزيدو الماء. علاش ما زدتش الماء مع الكبده؟
الكبده يلزمها كيف ما خذا الحمك الشوك نتاعو في الزيت، الكبده يلزمها تمشي معناها في درجه حراره عاليه باش تتسكر معناها، وما عادش تسيب لنا كالكحوليه في المرقه، تقعد لنا المرقه نتاعنا حمراء. قبل ما نزيدوا الماء معناها نحطوها تتقلب القدا في درجه معناها سخانه عاليه نتاع الطنجره باش تاخذ داك الشوك نتاعها وتتسكر المسام نتاعها، ما تسيبلناش الكحوليه. دونك في المرحله هذه نزيد الثوم نتاعي. انا هكا هرست الثوم، انا مازلت نهرس بالمهراس. دونك باش نزيد توا الثوم، ديما في شطر طياب باش يقعد المطعم نتاعو يسبرونونس، معناها المطعم نتاعو باين بالكدا. هذا هو الثوم، اللي عنده ثوم مرحي معناها يعمل مغرفه صغيره مليانه هايكا 5 سنون ثوم، راهي مغرفه صغيره مليانه بالكدا. حرك بالكدا، حل الثوم في الطنجره الكل. توا بدات تعطي هذا الريحه نتاع الكمونيه، خليها تبقبق شويه ونزيد شويه ماء نخليه يطيب، نخلي الكبده تطيب في عقلها دريجين وربيع ساعه وكهو تكون الكمونيه نتاعنا طابت. تاخوش برشا وقت، هي راهي الوقت اللي يطيب فيه اللحم. كان جا عندنا اللحم علوش راهي اقل وقت. خليوها كيما قلت لكم تبقبق شويه 5 دقائق هكاكا ونرجعوا. بقت بالكدا طنجرتنا في مرقتها. توا نزيدوا شويه شطير كاس ماء يغلي هذاك السخون باش تاخذ راحتها الكبده وتطيب. توا ما عادش نخافوا عليها، صافا شدت روحها. شويه ماء مش برشا، شطير كاس كيما تشوفوا، ما تزرزقوهاش بالماء راهو حتى البنه تنقص. توا نخليوها ربيع ساعه ونرجعوا لها تكون ان شاء الله طابت. وقتها نحطوا قرن الفلفل ونحطوا الكمون، خليوها توا ربيع ساعه. غطيوا عليها ديما نار هاديه، ما نحطوش نار قويه. نرجع لكم، رجعت لها نتفقد فيها الطنجره بعد 10 دقائق، مازلنا ما عملناش 15 دقيقه. زدتها راني توا مقدار شطر كاس ماء باش تطيب في عقلها بالكدا، باش نقرص اللحم. مازال ما طابش قريب، نزيدو نستناوه. لحم عجول انتي يطيب ولا ما يطيبش هذاك انتي واللحم. دونك نخليوها نزيدو نغطيوها كما قلت لكم، راهو زدتها شويه ماء سخون مقدار شطير كاس اخر، ونخليها تطيب ونرجع لها كل مره نتفقد ونحركها. رجعت بعد 4 دراج معناها 20 مينوت باش نتفقد الطنجره، نتفقد اللحم انا طاب ولا لا. هذيك كبده، شوف اللحمه طابت كما تشوفوا طابت. دونك نخليها دريج على نار هاديه تخرج شويه زيتها، ومن بعد نحط الفلفل والكمون. رجعت بعد درج 5 دقائق معناها هاكا بدات تخرج زيتها. توا باش نحط قرن الفلفل هذا، نحيلو القعموره نتاعو. قصوا قرن الفلفل دي رونديل، كما تشوفوا هكا. وتوا باش نحط الكمون نتاعنا في ال5 دقائق الاخرانيين، ديما خاطر الكمون يمرر الماكله كي تحط قبل ويغلي تمرار الماكله. باش نحط الكمون مغرفه صغيره هذيك مليانه، حرك ونخليها درج بلا شخطه ولا شطر خطا باش الزيت نتاعها يخرج يطفو. دونك على نار هاديه بيان سور ال5 دقائق الاخرانيين ديما على نار هاديه. بعد 5 دقائق بالضبط كما تشوفوا خرجت زيتها المرقه نتاعنا.
كيما تشوفوها طابت كل شيء طاب. توا باش نعمل رشه فلفل اكحل. خليت شويه فلفل اكحل، نعمل رشه هذيك في الاخر بكل فخي هكاكا باهي بنين يجي. توا باش نطفي على الغاز ونطلع صحن. بسم الله. هذا الصحن متاعنا، زالت له رشه معدنوس وبصل. تو قلت لكم مازال لنا رشه معدنوس ورشه بصل، وهذه هي كمونيتنا تكون طابت.